بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا متابعينا في كل مكان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي في تغطية جديدة في اليوم الأول من منافسات الجولة الثانية من دوري نجوم العراق. نحن معكم من ملعب ميسان الذي يحتضن مواجهة تحمل عنوان الطموح والإثارة، ديربي نفطي بين أصحاب الأرض نادي نفط ميسان وضيفه النفط على بركة الله. انطلاق صافرة البداية، الحكم أحمد قاسم حكم الساحة لهذه المباراة، ويساعده المساعد الأول حسين فلاح، والمساعد الثاني كرار نديم، وليث عماد حكم رابع لهذه المباراة، وفي غرفة الVAR مهند مناف. بداية المباراة، سقوط على أرضية الملعب. الفريقين يدخلون اللقاء بطموحات مختلفة، لكن الهدف واحد، حصد النقاط الثلاث. نفط ميسان يسعى لاستثمار عاملي الأرض والجمهور وتحقيق أول انتصار له بعد تعادله في الجولة الافتتاحية أمام نادي الجولان بنتيجة 0-0، بينما يدخل النفط المباراة بمعنويات مرتفعة بعد بداية قوية وفوزه على نادي الكرخ في الجولة الأولى بنتيجة 2-0 أملا في مواصلة انطلاقته المثالية. كل المؤشرات تؤكد أننا أمام مواجهة تكتيكية ما بين الفريقين يعرفان قيمة كل نقطة في بداية الموسم، حيث لا مجال للتفريط إذا ما أراد كل منهما تثبيت أقدامه مبكرا في سباق دوري نجوم العراق. مواجهة التفاصيل الصغيرة أيها الأحبة الكرام، تشكيلة الفريقين. نبدأ بضيف النادي النفط الذي يدخل بالقمصان الخضراء على يمين السادة الحضور، كتيبة المدرب عادل نعمة بحراسة المرمى. ولكن بعد أن نكمل هذه الفرصة، هنا الإبعاد الأول، رمية جانبية تلعب لمصلحة نفط ميسان صاحب الأرض والجمهور. هذا أمامنا حسين محسن، هو من يستعد على تنفيذ هذه الكرة. حسين البحث عن الزميل، يبحث بأول الكرات من أجل قص شريط المباراة، لكن حبيب محمد هو كان بالتغطية في الكرة الأخيرة، بعد ذلك إلى خارج أرضية ملعب الكرة الأخيرة. النفط بحراسة المرمى علي ياسين، وفي خط الدفاع حبيب محمد وسامسون دير وسيف كريم وكرار سالم، بينما في خط المنتصف علي ماجد وكريست ميرفي، وكذلك حيدر عبد الرحيم بالقميص 11 وستار ياسين، وبالقميص 99 محمد عدنان دوحي، وكذلك البرازيلي كاكي دو سانتوس. هكذا هي كتيبة المدرب عادل نعمة، بينما نفط ميسان صاحب الأرض والجمهور بقيادة المدرب الشاب حيدر عبيد يدخل بحراسة المرمى علي خالد، بينما في خط الدفاع حسين محسن وأيمن محمود وتقي فلاح ومحمد محمود أحمد عفوا، بينما في خط الوسط محمد سلام ومحمد محسن، علي لطيف بالقميص 11 وشيكيتا بالقميص 32 المالي، وديمي داوودة السنغالي بالقميص 10 وجبار كريم. كرة تصل أمامية. هكذا هي معطيات المباراة أيها الأحبة الكرام، يا من تشاهدون يا من تتابعون عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. الكرة الأولى والفرصة الأولى التي كانت للأخضر الذي يبدأ المباراة من أجل الثلاث نقاط بعدما انتصر في مباراته الأولى وقدم مستويات رائعة جدا منذ بداية دوري نجوم العراق الجولة الأولى، والانتصار الذي كان على فريق الكرخ بهدفين مقابل لا شيء. هنا الكرة الركنية لمصلحة الأخضر، الكرة تلعب مرة أخرى، هذه أمامية عن طريق محمد عدنان لكنها أبعدت إلى خارج أرضية الملعب، إلى رمية جانبية لمصلحة النفط الذي يبحث عن هز الخشبات الثلاث، وهو يريد أن يقص شريط المباراة بأول الأهداف. وصلت عند ستار إلى محمد عدنان، أرسلت داخل المنطقة، لكن الإبعاد يأتي من جديد. لا زالت المحاولة لكنها سهلة تصل عند لاعبي نفط ميسان. في منتصف الملعب ديمي داوودة أرسلها بطريقة رائعة لكنها لم تكن بالطريقة المطلوبة، بعد ذلك وصلت في المنتصف لمصلحة نفط ميسان. التمريرة تعود عند محمد محسن، أرسلها على الطرف الأيسر عند محمود أحمد، لعبت مرة أخرى، هذا محمود أحمد لعب للصناعات الكهربائية وكذلك للنفط والحدود والطلبة ونفط البصرة وكذلك أمانة بغداد. تجربة كانت له عديدة في دوري نجوم العراق. كرة تلعب مرة أخرى، أيمن محمود،
أو هذا محمد محسن بالقميص 36 لكنها بالخطأ تعود لمصلحة النفط. الآن ستار يبحث التمريرة مرة أخرى، وصلت عالية داخل المنطقة لكن الإبعاد يأتي وإلى خارج أرضية ملعب الكرة الأولى، أو هي الثانية، الضربة الركنية الثانية لمصلحة النفط في هذه اللحظات. بداية قوية بالنسبة للنفط، بداية قوية بالنسبة للنفط. عادل نعمة، النفط بقيادة المدرب عادل نعمة، ثالث موسم له مع النفط، وكذلك أشرف على تدريب عدد من أندية الدوري، نجوم العراق أبرزها القاسم والحدود، إلى جانب الصناعات الكهربائية أيضا نفط الوسط والطلبة، وكذلك كانت له تجارب مع المنتخبات العمرية مساعدا للمدرب. نستكمل بعد هذه الكرة هنا الركنية تلعب، أرسلت عالية نحو الأمام، البحث عن الرأسيات لكنها تحولت من جديد هنا بالسرعة عن طريق حبيب محمد، هذا الغاني صاحب القميص 17، لكنها بعد ذلك مخالفة أشار من خلالها حكم المباراة أحمد قاسم في الكرة الأخيرة. هذا محمد سلام كابتن فريق نفط ميسان، وكذلك هذا المدرب الشاب حيدر عبيد القادم من نادي الغراف. في الموسم الماضي حقق معه نتائج إيجابية قبل أن تتعاقد معه إدارة نفط ميسان لقيادة الفريق في دوري نجوم العراق 2026-2027، أملا في تقديم موسم يواكب طموحات جماهير فرسان المملكة. واحد من المدربين الشباب الذي حقق الوصافة مع الزوراء في الموسم قبل الماضي، ويمتلك حيدر عبيد تجربة تدريبية كذلك مع نادي الغراف، وهو كذلك لاعب سابق اعتزل عام 2016 قبل أن يتجه إلى التدريب. كرة تلعب إلى رمية جانبية، حسين محسن على التنفيذ، البحث عن أول أهداف المباراة. وفي الدقيقة السابعة من مجريات هذا اللقاء أيها الأحبة الكرام يا من تشاهدون عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي، كرة ترسل مرة أخرى لمصلحة نفط ميسان، هذا ديمي داوود الذي يحاول، السنغالي، أرسلت مرة أخرى عند محمود أحمد، البحث عن المرور، عدى بطريقة رائعة لكن سقوط على أرضية ملعب، الحكم لم يشير إلى شيء. حكم المباراة أحمد قاسم، تلعب مرة أخرى لمصلحة النفط لكن الإبعاد يأتي عن طريق حسين محسن بعد ذلك إلى خارج أرضية الملعب الكرة الأخيرة. نفط ميسان استهل مشواره في دوري نجوم العراق بتعادل سلبي بدون أهداف أمام نادي الجولان الوافد الجديد إلى دوري الأضواء في لقاء قيمة ضمن منافسات الجولة الأولى على ملعب ميسان، ويسعى أصحاب الأرض اليوم إلى تعويض نقطي الافتتاح وتحقيق أول انتصار لهم هذا الموسم، مستفيدين من الأرض والجمهور بكل تأكيد، وهي المباراة تشهد حضور جماهيري قليل جدا لمجريات هذا اللقاء في ملعب ميسان. إذن مخالفة لمصلحة نفط ميسان بالقمصان البيضاء، يدخلون على يسار السادة الحضور، ترسل الآن مرة أخرى لكنها أبعدت، تلعب لمصلحة من هذا كريست من جمهورية الكونغو. كريست أسيست واحد كان في المباراة الأولى، نعم لعب كذلك لنادي نوروز ونفط ميسان والوحدات وكذلك نادي الكرخ. رمية جانبية، ديمي داوود تلعب مرة أخرى عند علي لطيف، يبحث عن المساندة، عودة إلى الخطوط الدفاعية عند أيمن محمود التونسي، أرسلت مرة أخرى، أرسلت مصلحة نفط ميسان. تبادل الكرات في هذه اللحظات وبانتظار أول أهداف المباراة. هنا تلعب الكرة والمحاولة على الطرف الأيسر لمصلحة ديمي الذي يحاول بكرة لكنها وصلت واستقرت بأحضان حارس المرمى علي ياسين. الكرة الأولى هي الأخطر لربما في دقائق المباراة لكنها بعد ذلك استقرت بأحضان علي ياسين. تلعب الآن مرة أخرى لمصلحة النفط، أرسلت عالية سهلة، وصلت عند علي خالد، سيطر على كورته علي خالد الحارس الذي لعب لنادي الصناعة وكذلك القوة الجوية ونادي القاسم والكهرباء. لعبت المحاولة مرة أخرى لمصلحة نفط ميسان، سيطرة وجس نبض واضح ما بين الفريقين. هنا التمرير، البحث عن السبيل الأول ولمن ستكون البصمة الأولى في هذه المباراة بانتظار. هنالك أسماء قدمت الكثير
منذ بداية الدوري نجوم العراق. كرة ترسل لكن الإبعاد يأتي عن طريق حبيب محمد أو هذا سامسون دير. سامسون دير هو من أبعد الكرة الأخيرة لكنها تلعب الآن داخل المنطقة. لا زالت المحاولة لنفط ميسان واحدة لكن الإبعاد. الكرة الأخطر في المباراة كان قريب من خلالها نفط ميسان وبعد ذلك صافرة وخطأ يحتسب لمصلحة نادي النفط. الفرصة الأقرب هي اللي كانت في بداية المباراة. هنا سقوط على أرضية الملعب، نتمنى السلامة للاعب فريق نفط ميسان والاعتراضات حاضرة ما بين لاعبي الفريقين. قيادة موفقة نتمنى للحكم أحمد قاسم. النفط استهل مشواره في دوري نجوم العراق بصورة مثالية بعدما حقق الفوز على نادي الكرخ بهدفين دون مقابل في الجولة الأولى، ويدخل الفريق لقاء اليوم بمعنويات مرتفعة ورغبة في مواصلة سلسلة الانتصارات بعد الأداء المميز الذي قدمه في الافتتاح والذي منحه أول 3 نقاط في مشواره بالموسم الجديد. هنا المحاولة، هنا الفرصة اللي كانت قريبة جدا والدوران داخل منطقة جزاء بالنسبة للاعب نفط ميسان لكنها أبعدت. الكرة الأخيرة محمود أحمد كان قريب جدا المطالبات بركلة جزاء لكن قرار الحكم لم يشير إلى شيء في الكرة الأخيرة. 10 دقائق لعبنا أيها الأحبة الكرام مشاهدينا متابعينا عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. نذكر أيها الأحبة الكرام كما تجري الآن أيضا بنفس التوقيت مباراة غازة الشمال يلاقي الكهرباء، وفي الساعة 9 مساء مباراة الميناء أمام نادي زاخو، وأيضا الجنان الوافد جديد في دورينا سيلعب أمام الكرخ ضمن منافسات الجولة الثانية من دورينا. كرة تلعب والإبعاد يأتي مرة أخرى لمصلحة حسين محسن لاعب نفط ميسان. أرسلت عند محمود أحمد، أرسلها بدون عنوان، وصلت في منتصف الملعب إلى ستار، دربك داخل المنتصف بانتظار الفرصة الأولى، الفرصة التي من خلالها تكون تدون إلى هدف وتشتعل من خلالها مجريات هذا اللقاء. نعم هي مباراة في الجولات الأولى وفي البدايات النقاط الثلاث مهمة جدا لكل فريق، وكل فريق يدرك قيمة البدايات في بداية الجولة في اليوم الأول من الجولة الثانية لدوري نجوم العراق. كرة ترسل الآن أمامية نحو الأمام، لا زالت المحاولة لكن سيطرة وإبعاد إلى خارج أرضية الملعب. تقي فلاح بالتغطية الدفاعية كان حاضر إلى رمية جانبية لمصلحة النفط في هذه اللحظات. النفط بقيادة المدرب عادل نعمة موسم ثالث له مع الفريق. الكرة تلعب الآن مرة أخرى لمصلحة النفط على الطرف الأيمن، لا زالت المحاولة والإبعاد يأتي من جديد. محمد سلام لعبت إلى حارس المرمى علي خالد. نعم النفط وبقيادة المدرب عادل نعمة. بالمناسبة عادل نعمة قاد النفط خلال الموسم الماضي من دوري نجوم العراق وتمكن من إنهاء الموسم في المركز 11 برصيد 48 نقطة بعد أن قدم الفريق مستويات مستقرة في أغلب فترات الموسم. بينما هنا محاولة كانت قريبة لكنها سهلة تصل بأحضان حارس المرمى، حارس فريق نفط ميسان الحارس علي خالد. نعم الإدارة النفط جددت الثقة بالمدرب عادل نعمة، الموسم الثالث له مع الفريق أملا في البناء على ما تحقق وتحقيق نتائج أفضل خلال الموسم الحالي. تلعب الآن عند علي ياسين حارس مرمى نادي النفط. تلعب مرة أخرى عند حبيب محمد الغاني. حبيب محمد لعبت مرة أخرى عند سيف كريم، أرسلت في المنتصف الآن محاولة لمصلحة النفط من أجل صافرة. نعم صافرة وخطأ احتسبها حكم المباراة أحمد قاسم. في هذه اللحظات اقتربنا من الربع ساعة الأولى أيها الأحبة الكرام، يا من تشاهدون ويا من تتابعون عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. هذا علي لطيف اللاعب الذي لعب أيضا لنادي الطلبة. هنا سقوط على أرضية الملعب، والكرة اللي كانت ما بين علي لطيف أو لا هذا لاعب حيدر عبد الرحيم عفوا، كانت ما بين تقي فلاح لاعب نفط ميسان وحيدر عبد الكريم. حيدر عبد الكريم الذي لعب للميناء
ونفط البصرة. بينما هنا محاولة تأتي مرة أخرى لنفط، لا زالت الكرة الأخيرة لكن الإبعاد يأتي من دفاعات نفط ميسان. النفط هو الأقرب، نعم بدأ يتقدم أكثر إلى الأمام، وهو يبحث بكل تأكيد عن أول أهداف هذه المباراة من أجل أن يقص شغريط هذه المباراة. هنا بالخطأ من علي ياسين، لعبت مرة أخرى محاولة عن طريق محمد سلام، أرسلت على الطرف الأيسر عند ديمي. داود يحاول، السنغالي يبحث، أرسلت عالية لكن الإبعاد يأتي عن طريق محمد أو هذا حبيب. وصلت مرة أخرى لمصلحة نفط ميسان عند حسين، تلعب الآن هذه هذه أرضية نحو الأمام، والتسديد الآن تأتي لكنها سهلة، استقرت بأحضان حارس المرمى علي ياسين، الحارس اللي لعب أيضا لنادي إدهوك والزوراء والطلبة وكذلك نادي النجف وكربلاء. مسيرة وتجربة في دورينا رائعة جدا لهذا الحارس علي ياسين، 36 سنة لهذا الحارس. كرة ترسل الآن، محاولة لكنها الحكم أشار من خلالها إلى مخالفة في الكرة الأخيرة. هذا صاحب القميص 16 علي ماجد، لعب نادي النفط، لعب لنادي القاسم ونفط البصرة أيضا. بالمناسبة غياب مؤثر في صفوف النفط في كتيبة عادل نعمة، فاللاعب سامي هين صاحب أول بطاقة حمراء في دوري نجوم العراق هذا الموسم يغيب عن هذه المباراة بداعي الإيقاف، ما يضع الجهاز الفني بالنسبة لنادي النفط بأمام تحدي لتعويض أحد عناصره. كرة تلعب الآن أمامية عالية، تلعب مرة أخرى لمصلحة النفط في هذه اللحظات، أرسلت على الطرف الأيسر لكن الإبعاد يأتي من جديد، لكنها لا زالت لمصلحة لاعبي النفط، تلعب من جديد لكنها بالخطأ تعود، وصلت لمصلحة جبار كريم، أرسلت من جديد، دربكة في منتصف الملعب، ولا زالت الكرة تلعب لمصلحة نادي النفط عن طريق سامسون أو هذا حبيب. مرة أخرى لعبت عن طريق سيف كريم، البحث عن الزميل لكنها بالخطأ أو الاستخلاص يأتي مرة أخرى، ترسل هذه أمامية عالية عند ديمي، عند السنغالي المتألق والمتوهج الموسم الماضي بالنسبة لنادي نفط ميسان. ديمي يحاول لكنها تحولت إلى ضربة ركنية الكرة الماضية، هكذا أشار من خلالها حكم المباراة الحكم أحمد قاسم، من خلالها قد يأتي الهدف الأول لمجريات هذا، ليغير معطيات هذا اللقاء أيها الأحبة الكرام. هذا سامسون دير النيجيري صناعة واحدة في المباراة الأولى، لعب كذلك لنادي نفط الوسط ونادي أكو يونايتد. الضربة الركنية لمصلحة نفط ميسان بانتظار محمود أحمد، هو من يستعد على التنفيذ. الكرة الأولى هل يهز من خلالها الشباك نفط ميسان؟ هل يأتي بأول الأهداف؟ وصلت المحاولة، نعم لعبة التمرير، تحولت عند محمود، أرسلت عالية نحو الأمام لكن علي ياسين بقبضة اليد أبعدها، لكن هذه مرتدة. ستار هو من ينطلق، ينتظر البحث عن الزميل، أرسلت مرة أخرى في منتصف الملعب، تغيير المسار على الطرف الأيمن، من هنالك حيدر، أرسلت عالية لكنها بدون عنوان، وبالأخير تحولت إلى خارج أرضية ملعب. الإبعاد كان عن طريق اللاعب تقي فلاح. هذا أمامنا اللاعب محمد محسن، لعب لنادي السماوة ونادي الشرطة وكذلك أمانة بغداد ونادي الصناعة ونادي الديوانية وأربيل وأديالة. ضربة ركنية لمصلحة النفط من أجل تدوين أول أهداف المباراة ومن أجل الثلاث نقاط. الضيف هل يقص شريط المباراة بأول الأهداف؟ ترسل عالية والرأسية، الله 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 الله، يا لها من رأسية ويا لها من كرة، كان قريب بأن يسجل أول أهداف المباراة لكن القائم الأيسر للحارس علي خالد كان حاضرا. هذا أمامنا كريس ميرفي من جمهورية كونغو اللي كان قريب بأن يسجل أولا. شوف الكرة، شوف المحاولة، شوف كريست لعبها بطريقة رائعة، لكن بعد ذلك كانت عن طريق أو إلى خارج أرضية ملعب، أصدت بالقائم الأيسر لحارس المرمى كريست ميرفي، كان قريب بأن يسجل أول الأهداف. النفط ربما قريب أكثر بأن يسجل أول أهداف هذا اللقاء بالنسبة لمباراة نتمنى أن تكون ممتعة لمشاهدينا ومتابعينا عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. بالمناسبة
آخر مواجهة جمعت الفريقين، لكن هنا محاولة عن طريق ديمي أرسلت مرة أخرى، سقوط على أرضية الملعب، لكن الحكم لم يشير إلى شيء في الكرة الماضية. وصلت عند ستار يبحث بكرة لكنها لعبها، وهذه الروح الرياضية العالية عند لاعبي نادي النفط، وكذلك بالتحديد هذا ستار ياسين اللاعب اللي لعب لنادي كركوك. هذا حيدر عبيد المدرب الشاب، قيادة موفقة كانت له مع نادي الغراف الموسم الماضي وحقق نتائج إيجابية أيضا مع الفريق. وكذلك نادي نفط ميسان أملا أن في تقديم موسم يواكب طموحات جماهير فرسان المملكة، اللي استهل مشواره في دوري نجوم العراق بالتعادل أمام نادي الجولان في المواجهة الأخيرة اللي جمعت الفريقين والتي جاءت ضمن الجولة 34. لكن هنا محاولة، هنا كرة لمصلحة النفط، الحكم أشار من خلالها إلى مخالفة قريبة عن المرمى، سقوط على أرضية ملعب للبرازيلي كايكي دو سانتوس المتألق اللي سجل هدفين في المباراة السابقة اللي كانت أمام نادي الكرخ. لعب لنادي الجولان أيضا الوافد الجديد في دورينا، يتعرض للإصابة والسقوط على أرضية ملعب صاحب القميص 10 البرازيلي اللي أثبت نفسه منذ المباراة الأولى. نتمنى السلامة له في هذه اللحظات. هنا تدخل اللي كان من اللاعب شيكيتا المالي القادم من نادي أولمبيك الدشيرة، 26 سنة لهذا اللاعب. التدخل اللي كان من صاحب القميص 32 شيكيتا على اللاعب البرازيلي كايكي دو سانتوس اللي تعرض للإصابة، ونتمنى السلامة له. هذا علي ياسين، فرصة وحيدة كانت قريبة جدا، أو عفوا هذا علي خالد حارس مرمى نادي نفط ميسان اللي كان قريب بأن يستقبل أول أهداف المباراة من اللاعب كريس ميرفي، لولا القائم اللي كان حاضر وأنقذ المرمى في الفرصة الماضية. 20 دقيقة لعبنا أيها الأحبة الكرام، يا من تشاهدون ويا من تتابعون عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي، بانتظار الكرة الأولى والفرصة الأولى، هل يأتي من خلالها بأول أهداف المباراة؟ علي ماجد يستعد للتنفيذ بانتظار الكرة الأخيرة، كيف ستكون وكيف ستمر؟ محمد عدنان وعلي ماجد يستعدون لتنفيذ هذه الكرة. محمد عدنان هو الأقرب للتسديد، هو الأقرب للتسديد، أو علي ماجد. محمد علي ترك لمحمد عدنان، أرسلت لكنها جانبت القائم، بعد ذلك تحولت إلى خارج أرضية الملعب الكرة الأخيرة. هذا أمامنا محمد عدنان دوحي لاعب النفط، لعب كذلك للنادي سامراء وكذلك نادي الصناعة وأدهوك ونادي القرمة. هذه الكرة الأخيرة اللي جانبت حارس المرمى الحارس علي خالد. المواجهة الأخيرة اللي جمعت الفريقين اللي جاءت ضمن الجولة 34 من دوري نجوم العراق في الموسم الماضي. تمكن نفط ميسان في تحقيق الفوز كبير على نادي النفط ب3 أهداف دون مقابل، وكان النجم السنغالي ديمي داوود هو كلمة السر في ذلك الانتصار، بعدما سجل الهاتريك ليقود نفط ميسان إلى انتصار على نادي النفط تلك المباراة. واللافت أن هذه المباراة أكدت أفضلية نفط ميسان في المواجهات الأخيرة، بعدما حقق الفريق 3 انتصارات مقابل تعادلين في آخر 5 مواجهات ما بين الفريقين. بينما تلعب عند ديمي، أرسلت مرة أخرى لكن الإبعاد يأتي من جديد، لعبت من لمصلحة نفط ميسان فرسان المملكة من أجل الفوز الأول لهم في دوري نجوم العراق. هنا صافرة أشار من خلالها حكم المباراة، هذا كريس ميرفي الحاضر بالقميص 66 صاحب الأسيست في المباراة السابقة، أسيست 1 كان له في المباراة السابقة. أيضا لعب لنادي نوروز ونفط ميسان وكذلك نادي الوحدات ونادي الكرخ. كرة تلعب لمصلحة نفط ميسان، أرسلت مرة أخرى، الكرة الأخيرة لعبت داخل المنطقة لكن الإبعاد يأتي من جديد، لعبت مرة أخرى لمصلحة نفط ميسان. محمود أحمد تلعب عند حسين، يبحث عن التمرير لكن الحكم المباراة أشار إلى مخالفة على الطرف الأيسر لمصلحة حسين محمد لاعب فريق نفط ميسان. حسين محمد
لاعب تكتيكي يلعب بأكثر من مركز، صاحب خبرة كبيرة جدا في ملاعب الدوري العراقي. لعب أيضا لنادي القوة الجوية ونادي الديوانية ونفط الوسط والنفط وكذلك نادي القاسم والكرخ. هنا محمود أحمد على التنفيذ لكنه تركها لتقي فلاح، صاحب القميص 53 هو من يستعد على التنفيذ. تقي فلاح المدافع الأيسر بالنسبة لنادي نفط ميسان، بالنسبة لكتيبة حيدر عبيد. تقي على التنفيذ، أرسلت عالية نحو الأمام لكن الإبعاد يأتي من جديد. هنالك محاولة مستمرة لمصلحة نفط ميسان على الطرف الأيسر، تصل محاولة من جديد، عودة عند ديمي داوود، أرسلت جميلة عالية نحو الأمام لكن الإبعاد يأتي في الكرة الماضية، تعود بمرتدة لمصلحة النفط. هذه مرتدة للنفط، هذه كرة للنفط، هذه كرة للنفط. إكريست وصلت المحاولة لمصلحة علي ماجد، أرسلت على الطرف الأيسر لمصلحة النفط عند محمد عدنان، يلعب التمرير، وصلت عند من؟ عند سيف كريم. لعبت الآن محاولة لكن الإبعاد يأتي والاستخلاص بطريقة رائعة جدا عن طريق اللاعب حسين محسن. واحد نعم كما ذكرت لكم بأنه لاعب خبرة، لعب بأكثر من مركز، لاعب تكتيكي أيضا بكتيبة المدرب حيدر عبيد. سقوط على أرضية الملعب للاعب جبار كريم، هذا حكم المباراة الحكم أحمد قاسم. جبار كريم، هذه الكرة والمحاولة اللي كانت ما بين حبيب محمد الغاني وجبار كريم القادم من نادي أمانة بغداد، وكذلك لعب أيضا لنادي أدهوك، عنده 9 أهداف في الموسم الماضي مع الأمانة، وكذلك يعول عليه جماهير نفط ميسان. كرة تلعب الآن، هذا ديمي، هذا المشاغب بأرضية الملعب ديمي داوود، واحد من اللاعبين المميزين. هنا محاولة سقوط على أرضية الملعب، الحكم أشار إلى رمية جانبية حسين محسن، أو هذا خطأ يحتسب، يعاني من إصابة، نتمنى السلامة للاعب حسين محسن. نفط ميسان في الموسم الماضي أنهى منافسات الموسم الماضي في دوري نجوم العراق في المركز السادس عشر برصيد 42 نقطة بعدما خاض 38 مباراة، حقق خلالها 11 انتصار وتعادل في 9 مباريات وتلقى 18 خسارة، وسجل الفريق أيضا 46 هدفا خلال مشواره فيما اهتز الشباك في 58 هدف ليكون فارق الأهداف معهم. وكذلك يطمح نفط ميسان هذا الموسم بتقديم صورة أفضل وتحسين مركزه في جدول الترتيب والابتعاد عن حسابات المراكز المتأخرة كما حدث له في الموسم الماضي. محمود أحمد اللاعب اللي لعب للصناعات الكهربائية وكذلك لنادي النفط ونادي الحدود والطلبة ونفط البصرة وكذلك أمانة بغداد، هذا الواضح بالصورة اللاعب محمود أحمد. 26 دقيقة لعبنا أيها الأحبة الكرام، لا زال التعادل السلبي. إذن هنا استراحة وقت مستقطع قليل، ومن بعدها نعود معكم أيها الأحبة الكرام لاستكمال مجريات هذا اللقاء.
إذن عودة أيها الأحبة الكرام مشاهدينا متابعينا عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. لا زال التعادل السلبي قائم ما بين الفريقين نفط ميسان ونادي النفط. لا زال التعادل السلبي قائم ما بين الفريقين. كرة العبلان لمصلحة نفط ميسان، هذه محاولة لا زالت لكن سقوط على أرضية ملعب، مخالفة أشار من خلالها حكم المباراة أحمد قاسم، وبطاقة صفراء لمن ستكون؟ هل تكون للاعب ستار؟ الواضح بالصورة بانتظار هنالك محادثات حاضرة بكل تأكيد ما بين لاعبي فريق النفط وحكم المباراة. بطاقة الصفراء الأولى في هذه المباراة للاعب نادي النفط، مخالفة وبطاقة صفراء للاعب علي ماجد. وفي كرة الأخيرة هنا المحاولة، هنا الكرة والمخالفة، سقوط على أرضية ملعب عن طريق اللاعب صاحب القميص 11 علي لطيف، هذا اللاعب اللي حاول بالكرة الأخيرة، بعد ذلك سقوط على أرضية ملعب، وبالتالي خطأ لمصلحة نفط ميسان قريب جدا من المرمى، ومن خلاله هل يدون أول أهداف المباراة ديمي داوود أو جبار كريم؟ من يستعد لتنفيذ هذه الكرة هنا؟ هذا أمامنا بالصورة علي ماجد، اللاعب اللي كان سابقا واللي لعب لنادي القاسم وكذلك نادي نفط البصرة. بانتظار هذا محمود أحمد المتخصص قد يكون، وكذلك اللاعب تقي فلاح. بانتظار الكرة الأولى هي الأقرب بالنسبة لنادي نفط ميسان، ومن خلالها هل يأتي بأول أهداف المباراة هنا في أرض في ملعب ميسان وما بين جماهيره يبحث عن أول الأهداف في هذه المباراة. وفي النصف الأول نصف ساعة أولى لعبنا أيها الأحبة الكرام، يا من تشاهدون يا من تتابعون عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. بانتظار صافرة حكم المباراة أحمد قاسم، من سينفذ؟ هل يأتي تقي فلاح بالقدم اليسرى أم محمود أحمد بالقدم اليمنى؟ بانتظار محمود، أرسلت عالية، الله يا عيني يا عيني يا علي ياسين، أي تصدي كان في الكرة الأخيرة. محمود أحمد لعبها بطريقة رائعة، ولكن علي ياسين كان حاضرا بالإبعاد، كان حاضرا. شوف المحاولة، شوف الكرة التي أرسلت، ارتقى وطار علي ياسين وأبعد الكرة الأخيرة. الحارس المتألق جدا اللي كذلك لعب لنادي دهوك والزوراء والطلبة، هذه الكرة، هذه المحاولة الأقرب التي ربما تكون لنادي نفط ميسان. لكن التعادل لا زال حاضر وقائم ما بين الفريقين، تعادل سلبي، فرصة للنفط، فرصة لنفط ميسان، لكن إلى الآن لم تحضر الأهداف. وبانتظار دقائق المباراة القادمة هل تحضر من خلالها الأهداف؟ بانتظار أيها الأحبة الكرام، نتمنى أن تكون حاضرا الأهداف بأن تزداد المباراة أكثر متعة وأكثر جمالية. كرة ترسل من تقي فلاح عالية نحو الأمام، أرسلت داخل المنطقة، لكن الإبعاد يأتي عن طريق اللاعب سيف كريم، وصلت عند من؟ عند حسين محسن، والإبعاد يأتي مرة أخرى محمود، بعد ذلك إلى خارج أرضية ملعب الكرة الأخيرة. نادي النفط دخل الموسم بحلة جديدة بعدما عزز صفوفه بعدد من الصفقات المحلية والمحترفة، أبرزها جورجي كانتيريا والبرازيليان والمارسون غارسيا وكايكي دو سانتوس، إلى جانب كوينز أوبرا، مع الحفاظ على الاستقرار بتجديد عقود اللاعب حبيب محمد وكذلك سامسون دير. هذا أمامنا الواضح بالصورة حكم المباراة، وبعد ذلك هذا محمود أحمد صاحب القميص 6 المتخصص بتنفيذ الكرات الثابتة. محمود أحمد الكرة العبلان، وصلت من جديد رأسية من هنالك البرازيلي دو سانتوس يبحث بكرة، لكنها بعد ذلك تحولت، الحكم أشار من خلالها إلى راية قد تكون أو رمية جانبية تحتسب لنادي نفط ميسان. بينما نادي نفط ميسان دخل الموسم الجديد بتغيرات مهمة على تشكيلته بعدما عزز صفوفه بعدد من الصفقات المحلية والمحترفة، مع الحفاظ على أبرز ركائزه بتجديد عقود هدافه السنغالي ديمي داوود
والقائد حسن نجم في خطوة تؤكد رغبة النادي بالمنافسة وتقديم موسم أفضل. هنا مخالفة، المتخصص على تنفيذها هو محمود أحمد، من يستعد على تنفيذ هذه الكرة وبانتظار هل تدون إلى أول أهداف المباراة. 35 دقيقة أيها الأحبة الكرام، ولا زال التعادل السلبي قائما بين الفريقين. محمود أحمد يستعد على التنفيذ، محمود بانتظار الرأسية جبار كريم وكذلك ديمي داود، لكنها أبعدت. الكرة الماضية تقي أرسلها عالية، عودة من جديد عند الخطوط الدفاعية، أرسلت مرة أخرى الكرة الماضية عالية نحو الأمام، بعد ذلك تصل نعم سهلة بأحضان حارس المرمى علي ياسين. المباريات القادمة لنادي نفط ميسان سيلعب أمام نادي الزوراء في الجولة الثالثة من منافسات دورينا، أما نادي النفط سيلعب أمام نادي ادهوك في الجولة القادمة. هنا علي ياسين يعاني من إصابة، نتمنى السلامة أيضا للاعب علي ياسين حارس مرمى نادي النفط، لعب كذلك لنادي ادهوك والزوراء والطلبة ونادي النجف وكربلاء، هذا الحارس 36 سنة. بينما هذا حيدر عبيد مدرب نفط ميسان، حيدر عبيد 47 سنة، من المدربين الشباب الذي حقق الوصافة نعم كما ذكرت لكم مع نادي الزوراء في الموسم قبل الماضي، ويمتلك حيدر عبيد تجربة تدريبية مع نادي الغراف، أيضا عمل مساعدا للمدرب في الزوراء والصناعة الكهربائية ونادي زاخو، وهو لاعب سابق نعم اعتزل في 2016 قبل أن يتجه إلى التدريب. في الموسم الماضي قاد نادي الغراف وحقق معه نتائج إيجابية قبل أن تتعاقد معه إدارة نفط ميسان لقيادة الفريق في دوري نجوم العراق 2026-2027، أملا في تقديم موسم يواكب طموحات جماهير فرسان المملكة. بينما في الجهة المقابلة هنالك عادل نعمة، ثالث موسم له مع نادي النفط. كتيبة عادل نعمة قيادة موفقة له في 3 مواسم، وفي الموسم الماضي تمكن من إنهاء الموسم في المركز 11 برصيد 48 نقطة بعد أن قدم موسم وقدم الفريق مستويات مستقرة في أغلب فترات الموسم، الأمر الذي دفع الفريق. بينما هنا محاولة، هنا ديمي يتوغل، عودة من جديد، لكن الدفاع كان حاضر. ديمي داود لا زال يحاول، ديمي داود لا زال يريد بأن يضع بصمة في دقائق المباراة القادمة، هو دائما ما يضع بصمة، هو دائما ما يظهر. الآن ديمي يحاول، أرسلت عالية جبار، أو هذا حيدر أو علي لطيف كان يحاول في الكرة الأخيرة، لكنها استقرت بأحضان حارس المرمى علي ياسين. الكرة الأخيرة نفط ميسان يحاول أكثر، النفط كذلك يحاول. مباراة إلى الآن لم تأتي بالهدف الأول، وبانتظار الشوط الثاني. دائما ما نتحدث في كرة القدم بأن الشوط الثاني هو شوط المدربين. كتيبة عادل نعمة وحيدر عبيد بانتظار ال3 نقاط لمن ستكون في الجولة الثانية من دوري نجوم العراق. أيها الأحبة الكرام مشاهدينا متابعينا عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي، نادي النفط الذي يدخل هذه المباراة بمعنويات مرتفعة بعد بداية قوية وفوزه على نادي الكرخ في الجولة الأولى بهدفين مقابل لا شيء، أملا في مواصلة انطلاقته المثالية. كل المؤشرات تؤكد أيضا بأن نادي نفط ميسان في آخر 5 مباريات فاز في 3 مباريات وتعادل في مباراتين أمام نادي النفط. كرة ترسل عالية نحو الأمام، وصلت عند ستار، الضربة الأولى، الله يا الله يا لها من فرصة. القائم مرة أخرى هو من ينقذ مرمى علي خالد، هذا ستار ياسين هو الأقرب، كان قريب جدا بأن يهز الخشبات ال3 لكن القائم كان حاضر. بينما تصل محاولة، تأتي الكرة الآن، وصلت على الطرف الأيمن، وصلت للنفط من أجل أول الأهداف، لكنها أبعدت الكرة الماضية إلى خارج أو لا إلى منتصف الملعب عند ديمي. التمرير جبار كريم لكنه لم يلحق
وتحولت بعد ذلك سهلة تصل إلى حارس المرمى علي ياسين. النفط أقرب. الفرصة الثانية التي تصطد بالقائم، الأولى كانت في القائم الأيسر لحارس المرمى، وبعد ذلك هذه الكرة اللي كانت عن طريق اللاعب ستار ياسين، اللاعب اللي هذا أمامنا الواضح بالصورة، صاحب القميص 25 ستار ياسين. هذه المحاولة، هذه التسديدة، يا عيني يا عيني على التسديدة، يا عيني على كرة. بعد ذلك القائم كان حاضر في الكرة الأخيرة، لم يستطع علي خالد بأن يصد للكرة، لكن القائم بالمرة الثانية كان حاضر، بينما ديمي يلعب الكرة الماضية لكنها اصطدت بعد ذلك تحولت إلى خارج أرضية الملعب. الكرة الأخيرة إلى رمية جانبية لمصلحة نفط ميسان، تلعب الآن عند ديمي داود. التمريرة مرة أخرى لكنها تعود، محاولة من جديد، وصلت عند ستار لكنها تعود مرة أخرى لمصلحة نفط ميسان عند محمود أحمد، يبحث عن التمرير، وصلت من جديد لمصلحة محمد، أرسلت عند عدنان أو هذا من محمد سلام، لعبها من جديد إلى محمد محسن، أرسلها عالية نحو الأمام عند حسين، لكن الإبعاد يأتي بعد ذلك بعد العرضية اللي كانت عن طريق اللاعب حسين محسن، وبعد ذلك الراية كانت حاضرة من المساعد في الكرة الأخيرة على اللاعب حسين محسن. 40 دقيقة، دخلنا الدقيقة 41 من مجريات هذا اللقاء أيها الأحبة الكرام. هنا المحاولة، هنا التمريرة اللي كانت حاضرة، بعد ذلك الراية كانت حاضرة أيضا على اللاعب حسين محسن في الكرة الأخيرة. أرسلت الآن محاولة عالية نحو الأمام، وصلت في منتصف الملعب، التمرير تحولت عن طريق اللاعب كرار سالم، أرسلها عالية نحو الأمام، وصلت من جديد، الكرة الرأسية تعود لكنها مرة أخرى لمصلحة نفط ميسان، لصاحب الأرض الحاضر بكل تأكيد في هذه المباراة. والتعادل السلبي لا زال قائم أيها الأحبة الكرام، يا من تشاهدون يا من تتابعون عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. اليوم الأول من الجولة الثانية ضمن منافسات دوري نجوم العراق، وكذلك نذكر أيضا تجري الآن مباراة غازة الشمال أمام نادي الكهرباء، وفي الساعة 9 مساء مباراة الميناء أمام نادي زاخو، وأيضا مباراة الجولان أمام الكرخ ضمن منافسات الجولة الثانية من دورينا. الكرة تلعب مرة أخرى، وصلت عن طريق حبيب، أرسلت في منتصف الملعب، لا زالت لمصلحة من البرازيلي. هنا 10 يحاول كايكي دو سانتوس التسديدة وإلى خارج أرضية ملعب. هذا كايكي دو سانتوس البرازيلي، هدفين في المباراة الماضية، لعب أيضا لنادي الجولان الوافد الجديد في دوري نجوم العراق. وكذلك أيها الأحبة الكرام، عندما نتحدث عن الأندية النفطية في العراق، فإن الإنجاز الأبرز يبقى من نصيب نفط الوسط الذي حقق لقب الدوري العراقي في موسم 2014-2015 في إنجاز تاريخي لا يزال يعد العلامة الأبرز لهذه الأندية النفطية في دوري نجوم العراق. وكذلك المحاولة تأتي من جديد، أرسلت عالية نحو الأمام بكرة أمامية، وصلت مرة أخرى إلى من؟ إلى نفط ميسان في منتصف الملعب، عالية نحو الأمام، عودة بالراس عن طريق سيف كريم، لا زالت في منتصف الملعب ولكنها إلى خارج أرضية الملعب. الحكم أشار من خلالها إلى مخالفة على اللاعب محمود أحمد في الكرة الأخيرة. الواضح بالصورة صاحب القميص 99 محمد عدنان دوحي، لاعب نادي النفط، لعب أيضا لنادي سامراء ونادي الصناعة ودهوك والقرمة. هنا الكرة، هنا المحاولة بالإعادة، التدخل اللي كان من اللاعب محمود أحمد على اللاعب محمد عدنان دوحي. على التنفيذ الغاني حبيب محمد، أرسلت عالية نحو الأمام،
وصلت المحاولة من جديد لمصلحة نفط ميسان. التمريرة لا زالت علي لطيف، تحولت عند ديمي داود، لكن الحكم أشار إلى مخالفة في الكرة الأخيرة، وبعد ذلك تعود مرة أخرى لمصلحة نفط ميسان. أرسلت عن طريق تقي فلاح عالية نحو الأمام، لكنها سهلة تصل لحارس المرمى علي ياسين في الكرة الأخيرة. لم يتبقى إلا القليل، دقيقتين على نهاية مجريات الشوط الأول أيها الأحبة الكرام. هذا أمامنا بالصورة صاحب القميص 3 سيف كريم، 26 سنة، لعب أيضا لنادي الحدود. إلى الآن التعادل السلبي قائم ما بين الفريقين، 0-0 ما بين النفط ونفط ميسان في مباريات اليوم الأول من الجولة الثانية في دوري نجوم العراق. تلعب الآن محاولة عند الخبرة حسين محسن، نعم لاعب تكتيكي يعتمد عليه كثيرا بتشكيلة نفط ميسان بكتيبة المدرب حيدر عبيد. هذه كرة وهذه المحاولة، هذا المسك باليد اللي كان من اللاعب علي ماجد على اللاعب علي لطيف في الكرة الأخيرة. بعد ذلك الحكم أشار إلى مخالفة. ديمي التمريرة وصلت بعد ذلك لمصلحة نفط ميسان، وصلت من جديد، أرسلت عن طريق تقية عالية داخل المنطقة، لا زالت جبار كريم يحاول ودوران، لعبة عالية الرأسية لم تكن حاضرة، وصلت المحاولة لكنها بعد ذلك تحولت والاستخلاص حاضر. والكرة الأخيرة اللي كانت قريبة جدا بالنسبة للاعب لا زال يحاول. نفط ميسان يريد استغلال عاملي الأرض والجمهور والانتصار والثلاث نقاط لهذه المباراة. نعم كل فريق يدرك البدايات ويدرك الثلاث نقاط هي مهمة جدا في بداية الدوري. الجولة الثانية خصوصا نادي نفط ميسان في الجولة الأولى اللي أنهى مباراته بالتعادل أمام نادي الجولان الفريق المتأهل حديثا إلى دورينا. هنا المحاولة اللي كانت عن طريق جبار كريم، بعد ذلك سقوط على أرضية الملعب. محمد عدنان دوحي يعاني من إصابة، نتمنى السلامة لمحمد عدنان. ومع نهاية والدقائق والثواني الأخيرة على نهاية مجريات الشوط الأول، هنا الجماهير الحاضرة، جماهير نفط ميسان الحاضرة بأرضية الملعب التي تشجع تؤازر فريقها من أجل استمرار في تقديم مستويات رائعة في دوري نجوم العراق. وتاريخيا نادي نفط ميسان تأهل للمرة الأولى إلى الدوري العراقي الممتاز في موسم 2009-2010 ليسجل ظهوره الأول بين أندية النخبة في الكرة العراقية، لكن الفريق هبط إلى دور الدرجة الأولى عام 2011 قبل أن ينجح سريعا في العودة إلى دور الأضواء خلال موسم 2012-2013. هنا محمد عدنان دوحي يخرج من أرضية الملعب بداعي الإصابة وتدخل الكادر الطبي. بالنسبة لنادي النفط نتمنى السلامة للاعب محمد عدنان، واحد من الركائز المهمة التي يعتمد عليها كثيرا المدرب عادل نعمة. نعم هذا أمامنا الواضح بالصورة، يدرك تماما قيمة هذا اللاعب، قيمة اللاعب محمد عدنان دوحي. وصلت المحاولة من جديد، تلعب الآن لمصلحة النفط، لا زالت عن طريق من؟ عن طريق محمود أحمد. بالنسبة لنادي نفط ميسان أرسلت لكنها أصطدت وتحولت إلى خارج أرضية الملعب. نعم نستكمل تاريخ فريق نفط ميسان اللي هبط إلى دوري الدرجة الأولى عام 2011 قبل أن ينجح سريعا في العودة إلى دوري الأضواء خلال موسم 2012-2013 بعد حصوله على المركز الثاني، ليواصل بعدها حضوره ومنافساته في الدوري الممتاز المعروف حاليا باسم دوري نجوم العراق. وكذلك يعد عدد من اللاعبين ومن أبرز الأسماء التي صنعت تاريخ نادي نفط ميسان عبر السنوات، وفي مقدمتهم وسام سعدون، وكذلك الهداف التاريخي للنادي وأحد أبرز المهاجمين الذين مروا على الفريق، والعديد من الأسماء التاريخية التي لعبت مع نادي نفط ميسان. هنا محاولة، دقيقتين على نهاية المشوار أيها الأحبة الكرام.
هكذا أشار من خلالها حكم المباراة الثواني الأخيرة والدقائق الأخيرة على نهاية المجريات، لكن نديمي يريد أن يضع بصمة ترسل عالي إلى جبار بذكريات هدفه أمام بذكريات أهدافه نعم الرأسية اللي كان له هدف رائع جدا في الموسم الماضي عن طريق رأسية أمام نادي الغراف. كذلك بنفس هذا التوقيت مع نهاية مجريات الشوط الأول لتلك المباراة التي جمعت ما بين الغراف وأمانة بغداد، عندما كان جبار كريم يلعب لنادي أمانة بغداد اللي سجل 9 أهداف. مع هذه الكرة أيها الأحبة الكرام أحمد قاسم يعلن صافرته ويعلن من خلالها نهاية أحداث الشوط الأول بالتعادل السلبي 0-0 ما بين الفريقين. نعود أيها الأحبة الكرام بتكملة مجريات الشوط الثاني لهذه المباراة. تقبلوا تحياتي محدثكم حسن سالم.